فما زوز فرق باش يغادروا دوري ابطال اوروبا الموسم هذا، زوز فرق كبار باش يغادروا دوري ابطال اوروبا على بكري. زاد تابعني في الفيديو باش نعطيك توقعاتي، ما تنساش تخلي توقعاتك انت في التعليقات. باريس سان جيرمان تشيلسي، باريس سان جيرمان حاضر اكثر مع لويس انريكي ولازمته ينتصر في المباراة هذه باش يرجع ثائر كاس العالم للانديه. باريس سان جيرمان يترشح. ليفربول وجالتا سراي، ليفربول هي مفاجاة الموسم هذا في دوري ابطال اوروبا وباش يغادر المسابقة هذه على يد جالتا سراي. السيتي وريال مدريد كل عام نشوفوا فيهم، السيتي باش يترشح والبايرن باش يترشح. نيوكاسل الى اللقاء ضد برشلونه. اسهل قرعه جات قرعه اتلتيكو مدريد اللي باش ترشح على توتنهام، بودو جليمت الى اللقاء، سبورتينغ باش يترشح وارسنال باش يترشح. باريس سان جيرمان ضد جالاتا سراي في الدور الربع النهائي هو اللي باش يترشح دور نصف النهائي. السيتي بايرن ميونخ، البايرن. اتلتيكو مدريد هي المفاجاة الثانية وباش يترشح على برشلونه، وهنا ارسنال باش ترشح على لشبونه، بايرن ميونخ باش ترشح على باريس سان جيرمان، ارسنال باش ترشح على اتلتيكو مدريد. وفي نهاية الموسم النهائي باش يكون بين ارسنال وبايرن ميونخ، وبايرن ميونخ باش يكون هو اللقب. اكتبوا لي انتم رايكم في التعليقات، قولوا لي شكون باش ينتصر في نهاية الموسم بدوري ابطال اوروبا.